حنا بحبك يا وطننا مجانين، دام نحبك مثل فرض العبادة. مهما نقول من الشعر والدواوين يبقى الوطن حقه علينا زيادة. يا أهل القصايد والحكم والمضامين، لحد يقصر دون واجب بلاده. الحرب ما هو بس وسط الميادين، اليوم حرب الفكر يقدح زناده. والموهبة قوة وعزة وتمكين، تقدر تناول كل شاعر مراده. أقرب مثل لا من بغيت البراهين، شوفوا تويتر فيه حرب الإبادة. منابر إعلام العهر والشياطين أخذت على طبع الردى والنقادة. حتى اللي عليهم معاريف نادين تكالبوا ضد الوطن والقيادة. والحمد لله شعبنا دوم وافين، ندري وفاهم طول الأيام عادة. وملوكنا صفوة جميع السلاطين، عز الله انهم خير سادة وقادة. في ثار سلمان الحزم راعي الدين، رمز القيادة والفخر والركادة. ومحمد اللي قر كل الموازين، راعي الفكر والمعرفة والريادة. حر فرق عن باقيات الشياهين، ومجمله ربي من أول هدادة. لكن صراحة واعذروني من الحين، إعلامنا كبر النومة وساده.